السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. افتراء آخر من المدعو الحامدي، هذا المتعالم المتطفل الذي يقتات من المشاهدات، لا يهمه إن كذب أو دلس أو بهت غيره. اسمع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نزلت صوتية جديدة لعبد المجيد تشعر في كلامه بالتهديد. بالله عليكم اسمعوا كلام الشيخ واحكموا بأنفسكم، أين التهديد هنا؟ سمع. الأمر ليس بالسهل، فالخطب عظيم وهذا دين، وقال ابن سيرين إن العلم دين فانظر عن من تأخذ دينك، فانتصح إخوانك بالصبر وبالمصابرة والدفاع عن هذه الدعوة المباركة وكشف شبهات القوم، وألا يضعوا أقلامهم ولا يطوا أوراقهم ما دام قلبه السرورية نابضا في البلد. اليوم ننتهي منه، حين ذاك تطوى الصحف وتكسر الأقلام، فما دام قلبه ينبض فقلبنا ينبض بالرد وكسر شوكته وهدم أركانه وزلزلة أقدامه والدفاع عن الدعوة المباركة ما دام القلب ينبض ولا قطع البلوع. فلما هذه الغلظة في كلامك؟ تقول ما دام ينبض قلبه حتى ينتهي. ايه المصطلحات الغبية دي؟ ايه الغل هذا يا اخي؟ أقول لك اخسأ، لن تعدو قدرك يا أحمق. أنت لا تفرق بين الكلام فضلا عن فهمه يا جاهل. الشيخ يقول قلب السرورية ينبض، وأنت تدلس عن السامع وتقول قلبه، أي قلب الدكتور، والشيخ ما قال هذا ولا قصده. يا أفاك يا كذاب، مستواك متدني، لا خلق ولا دين ولا رجولة. اخسأ، مثلك يتكلم عن الأفاضل، مثلك يصلح للتسول يا غبي. تريد أن تلمع نفسك على حساب الأفاضل، عاملك الله بنقيض قصدك. تقول له زيدا فيسمعه عمرا وينطقه خالدا ويكتبه بكرا، ويكتبه خالدا وينطقه بكرا. هذا هو مثلك، سوء فهم وجهل مع فساد القصد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.